شلونك ابو محمد؟ محمد، صباح الخير. وينكم يا شباب؟ شلون؟ زين زين. تفضل الآن، يعني تفضل أستاذ علاوي، أنت تفضل. يلا تعال نسوي الحلقة، وتعال لي يا حبيب قلبي. والله بعد ما عينك والله. دقيقة دقيقة، تجي تتابعونا قبل لا نكمل الفيديو. شنو نسوي؟ هذا محمد، هذا محمد. هيا الكتلة يا حبيب قلبي، زغلولة. اشرب شاي، اريد اشرب شاي يعني، والله مزاجي يريد شاي. تعال خلينا نشرب شاي بقهوة. حجي زغلول، شو تريدون ولكم؟ حجي زغلولة، بس الله على محمد، ترى ما جايين نشرب عندك قهوة. احنا ما جايين نشرب قهوة ولا طيح علينا رغم انك واخوك. والله حكيت لك وياه اذا ما وصلت. خلنا نروح، خلي ناخذ الكتلة ويا هذا صار مصيبة. على مود يسموها مصايب جسر. لا، قلت له خوش كتلة. تعال غير اسوي كذا. حجي زغلولة، كتلة هذا هم كتني وبقي خلوشة كتني. ايه، شرفوني ما كتلت. هاي صدقني اسف اصح، لك هسه حتروح تفزعي. طبعا اروح. روحي افزعي.